تعرفون هذا اللي يجي يقول لك يا طلال والله احمد ربك يا شيخ انك ما انت غني، كذا من لوحده، من لوحده كذا وانت جالس يجيك، ما ادري دوبه صاحي من النوم. في بعض الاشخاص كذا والله يجي يطلع لك طلعه، ايوه احمد ربك انك ما انت غني. طيب ليش؟ يا شيخ الاغنياء دائما طفشانين، عادي غني وطفشان في لندن. ها لما اطفش اكون طفشان جالس في لندن، طفشان بس اني في لندن، ولا فقير ومبسوط في الكندرة. في الكندرة جالس قال لك مبسوط، سرواله مشقوق من هنا بس انه مبسوط، معاه السي بنص ريال. دائما الالسي ما يخلص، بنص ريال يدوك جك. ايش الشركة هذه؟ احمد ربك انك ما انت غني. والله يعجبوني هذول حقين اللي يشترون السي. السي اصلا ما يبيعونه في الشمال بس في الجنوب. يقول لك ادعم المنتجات الوطنية بنص ريال قد كذا.